إذا ناخذ مكالمة على الخط. ألو، السلام عليكم. السلام عليكم. الاسم الكريم؟ زهرة من وجدة. أهلا زهرة من مدينة وجدة من شرق المغرب. كنشكرك الأخت الكريمة وكنشكر الأستاذ الفايد، الله يجازيه بخير. بارك الله فيكم. أستاذ، إذا كان ممكن واحد السؤال مطول. تفضلي. أنا كنستهلك الصفرج المسلوق وكيقولوا لي مزيان الجهاز التنفسي، يعني كيحيد السعال. ديك الكحة عندي مستمرة، يعني ماشي طول السنة ولكن غير المواسم تاع البرد، بحال ما افريل مي بحال هكا. المهم وقت نتاع الشتاء. ولكن ما كاينش السفرجل في الشتاء، كنظن غير في الخريف. تيبقى في الخريف وكنديرو في المجمد. كيبقى لك في المجمد. اذا جيد. فهمتيني. وانا كناكلو هكاك على الطبيعه ديالو، ما نزيد لا سكر ولا يعني. جيد. واستاذ نصحني الله يخليك استاذ، ولا كان شي حاجه للسؤال اذا كان ممكن. خير ان شاء الله. خير. الله يجازيك بخير وشكرا استاذ. الله يبارك. شكرا جزيلا. السلام عليكم. نهار مبارك. هو عليا هذه الاشياء الطبيعيه، وهذا تناول خضر مطحونة وتناول فواكه مطحونة، تناول أوراق خضراء مطحونة هكذا طازجة. هذه نعم أصبحت الآن. هو الإنسان كان يعيش هكذا سبحان الله. يعني الإنسان في الأول لما خلقه الله كان يعيش هكذا، يعني كان كيأكل أوراق طازجة، كان كيأكل فواكه طازجة، كان كيأكل خضر طازجة. ولكن مع الأسف الشديد هذا يعني تقنيات الطبخية جديدة، ثم أصبحت تقنيات التعقيم أو التصبير الآن للصناعة، الآن عندها تصبير وتعقيم. فيعني النار تقتل هذه الأنظمات، تقضي على الأنظمات، والنار تقضي على كثير من المكونات القوية في التغذية. ولذلك نحن هذه السيدة قالت الجهاز التنفسي، ليس الجهاز التنفسي كل الجسم، كل الجسم. غير المشكل ديال السعال. كاين اشياء اخرى اقوى من الصفرجل، بحال مثلا زيت الزيتون، يهدئ من نعم زيت الزيتون والثوم والبصل الاحمر، وهذه الاشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها، كنظن سكينجبير. نعم تكلمنا على البصل تطحن وتضاف اليها هذه الزنجبيل ولا بلاش، ويضاف اليها زيت الزيتون كذلك وتشرب. هذه تحد من السعال والكحه، هذه كنسميوها، وبخصوص في فصل البرد، لان الناس هذو اللي كيكحبوا في فصل البرد كيولي عندهم مشكل كبير، لان هذو كل هذه الرئه ملي كيوصلها هذيك يعني الهواء بارد كيكون عنده واحد المشكل داخل، لان التمدد ديال الرئه هي هذيك الكحبه منين جايه، هذيك التمدد كيوقع بواحد السرعه، هذوك كيرجعوا كونتراكسيون، وكتوقع هذيك هذه الكحه. هذا هو المشكل. مزعجه. هذا السفرجل وخضار اخرى وفواكه اخرى، لان ما يمكنش الانسان يعيش على السفرجل وحده، وخاصو يدخل في النظام الغذائي. السفرجل اذا دخل في النظام النباتي، الى الناس بغاو يغسلوا الجسم ديالهم، خصوص دابا بفصل الصيف مشى وكانوا كالوا اللحوم وكالوا دسيم والعراس والسفر وما الى ذلك، ما كانوش في ديورهم، كان واحد الستريس، يعني واحد الحاله النفسيه شويه تعبه. فالان ممكن الناس يحبسوا دسيم حيواني، لحوم واجبان وهذا، ثم ياخذوا شربة الخضر، خضر مطحونه حتى وتكون كاع طيبه، وياخذوا عصير فواكه مع الماء بحال السفرجل. الان علاش؟ لان كاين غير الرمان والسفرجل دابا، كاين الرمان والسفرجل. الا الناس كثروا من هاد الاثنين، من الرمان والسفرجل، في هذا لمده اسبوع اسبوعين وثلاثه يستافدوا منه. من بعد غادي يدخل البرتقال في شهر اكتوبر ان شاء الله، كيدخل بالمغرب، هو البلد اللي فيه البرتقال دائما، ولكن كيدخل يعني نوع المندرين كيدخل في اكتوبر. من بعد غادي يبداو الناس ياكلوا تاع الليمون والمسائل وعاد الاشياء اللي غادا تسخن، لان غادي يكون فصل البرد. ولكن الان يستافدوا الناس باش يغسلوا الجسم ديالهم من هذا العصير ديال السفرجل يشربوه، كيغسل الجسم. حتى العلاجات كيساعد، يعني الناس اللي كيتلقاو علاجات، بحال الناس اللي كيعملوا شيميوثيرابي، بحال الناس اللي كيعملوا هذه العلاجات الثقيله، ولا حتى الناس اللي عندهم ربو وكياخذوا كورتيكويدات ولا اشياء هكذا. هذا العصير ديال السفرجل هو كيدخل في الديتوكس، كيدخل في الكلينز وكيغسل الجسم جيد. ملي كيتغسل الجسم، هذيك الادويه ولا هذيك العلاجات كتعطي المفعول ديالها يعني اكثر. فكيف يعقل ان بعض الاشخاص كيتابعوا علاجات ثقيله، والاطباء كيشقاو في هذه العلاجات، كيتمحنوا الاطباء في هذه العلاجات، لا في العمليه ولا في الشيموثيرابي فعلا. وان الطبيب مكره في هذه الحالات، هو لا يحب هذه الاشياء، ولكن هذا علاج ما عندوش عليه فين، يعني لازم يمشي. فلا يعقل شخص يعمل شيموثيرابي هذه ويكون مازال ياكل اشياء سامه.
هذه لا يعقل منطقيا. على الاقل باش العلاج ديالك يمشي تطبخ في دارك، تطبخ في الطين وفي النحاس ولا في لينوكس، تطبخ بزيت الزيتون، تاخذ خضر، تاكل خضر طازجه، فواكه طازجه، وتاكل نظام نباتي، يكون عندك نظام نباتي، وتزيد عليه شويه سمك. لما لا؟ لان السمك توا فيه الاوميغا 3 كيقوي تا هو شويه، كيزيد في العلاج، جيد فيه كالسيوم. على الاقل الناس يحبسوا الاكل ديال الشوارع، ويحبسوا المواد الصناعيه من اللي يكون عندهم واحد العلاج ثقيل مثلا هذه. ولذلك كنشوفوا على وزائد خص تكون واحد المعنويات والنفسيه عاليه. هذا الاخوان، نعم اكيد الاخوان الاطباء غادي يلاحظوا بعد واحد القضيه، ان الحالات اللي تعالجت مثلا بالشيميو ولا اللي الشيميو عطات المفعول ديالها هي حالات كتجي من الباديه، ولا الحالات اللي كتاكل في ديورها، اللي كاين العيالات اللي مثلا النساء اللي كيطبخوا في ديورهم، اللي كيطبخوا طبخ جيد. العلاج الكيماوي كيعطي نتيجه. الناس اللي كياكلوا مواد صناعيه واللي كياكلوا برا واللي الحاله النفسيه ديالهم مضطربه، اللي كيلاحظوا على ان الشيميوثيرابي هادشي اللي عطى الله، هادشي اللي كاين، ما عندهم ما يديروا، الاطباء ما عندهم ما يديروا، الشيميوثيرابي راه كاينه صافي ما عندهم ما يدير. بعض المرات المناعه كتهبط، كتنخفض، كيدير الحصه الاولى والثانيه المناعه كتنخفض، الطبيب ما يقدرش يزيد. فالمريض هو اللي خصو يساعد الطبيب يزيد في العلاج. الا بقات المناعه مرتفعه غادي الجسم يتحمل واحد الحصص مزيانه حتى تذوب هذيك مثلا هذاك الورم السرطاني ولا شيء. فهنا جميع الاشخاص اللي عندهم اي مرض اللي كيتابعوا علاجات ثقيله، الشيميوثيرابي علاج ثقيل ماشي سهل فعلا. فخص هاد الناس هادو يلتزموا بواحد النظام طبيعي، ونظام يكون نباتي اكثر ما يكون حيواني. لماذا؟ لان الحيوان مع الاسف الشديد كاين فيه عامل الكوليسترول. ملي كيكون الكوليسترول الدسم المشبع ما كيخليش العلاج يمشي. حتى الاطفال ملي ياخذوا مثلا الانتيبيوتيك، هذا المضاد ديال الحلاقم ولا ديال شي، خص الام تطيب للدري في الدار وتطيب له اشياء جيده. طاجين ديال السمك، ولا مثلا يعني البيض البلدي، ولا خضر جيده، فواكه جيده، تطيب ليه في الولد في الدار، وتعطيه مثلا شراب ديال الزعتر، وتزيد له اشياء اخرى باش العلاج يمشي 100%. هنا هما النساء كيشوفوا على ان الاطفال ديالهم اللي كيمرضوا كياخذ الدواء، كيمشيو الحلاقم واحد اسبوع ولا شنو، وكيعاودوا يرجعوا. علاش؟ لان المناعه ديال الطفل منخفضه، خاص المناعه تكون مرتفعه باش هذاك العلاج يمشي في الاتجاه الصحيح. وهاد المنتوجات ديال الخريف كلها منتوجات سبحان الله تغسل الجسم. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى خلق أشياء الخريف قليلة، احنا نسموه الخريف. الخريف يعني لا شيء، يعني عنده غير واحد يعني لا شيء، ما فيه حتى شي حاجة، كل شيء أشجار تخرف. وفيه سبحان الله هو اللي كتدخل فيه هذه الأشياء، في بطاطا الحلوة، بطاطا القصبية، فيه البصل، فيه القرعة الحمراء، وفيه الصفرجل، وفيه الرمان. فعلا. يعني من أقوى المكونات، هي قليلة ولكن قوية. والناس كيبغيو يبدلوا، علاش غيبدلوا؟ كل هذاك الشيء اللي كاين، ياكل البطاطا الحلوه كل نهار، شنو فيها؟ ما فيها. ياكل السفرجل كل نهار حتى يخرج السفرجل، راه غادي تدخل خضره اخرى، لان الله سبحانه وتعالى خلقها في الفتره ديالها، في الوقت ديالها، خرجها في المنطقه ديالها باش الانسان اللي كيعيش في هذا المحيط يستافد منها يعني اكثر.